لو بتحب الرز ومش قادر تاكله عشان عامل ريجيم وعايز تخس، او لو كنت مريض سكر سواء نوع اول او نوع تاني، يبقى انت جيت للفيديو الصح. هقولك على بحث جديد او دراسة لسه معمولة شهر 4 اللي فات السنة دي سنة 2022. البحث بيقولك على طريقة ازاي تطبخ بيها الرز بطريقة معينة ما يخليش سكر الدم يرتفع ارتفاع حاد، وبالتالي الانسولين ما يرتفعش هو كمان ارتفاع حاد، وبناء عليه هيفيدك لو كنت عايز تخس وتنزل في الوزن، لان الحرق هيرجع تاني بعد فترة بسيطة من اكلك للرز، وهيكون مفيد برضو لمرضى السكر سواء كنت نوع اول او نوع تاني. طيب مبدئيا كده يا جماعة عشان محدش يفهم غلط ويطلع يقول اهو الدكتور ضياء اللي بيقول لنا امنعوا رز وحاولوا تقللوه غير كلامه وبيقول لنا كله رز براحتكم اهو. لا طبعا، حاولوا تقللوا من اكل الرز على قد ما تقدروا، وحاولوا تخلوه على فترات متباعدة كمان. ولكن النهارده هقول لكم على طريقة يوم ما تيجوا تاكلوا بيها الرز طبقوها، لان هي فعلا مش هتخلي السكر او الانسولين يرتفع ارتفاع حاد. طيب المهم، الناس اللي اشتركت في البحث بتاع النهارده ده مواصفاتهم ايه؟ انا دايما بحب اقول لكم مواصفات الناس اللي اشتركت في البحث او الدراسة عشان تعرف تطبق الكلام ده على نفسك. المهم الناس دي كانت كلها اصحاء، اعمارهم من 20 ل 40 سنة، والبادي ماس اندكس او كتلة الجسم بتاعتهم كانت من 19 ل 25، يعني تقريبا ما حدش فيهم كان اوبيز او بيعاني من السمنة. طيب هم عملوا ايه بقى في البحث ده؟ جابوا مجموعة من الناس اللي اشتغلوا عليهم دول واكلوهم رز ابيض عادي خالص، واتطبخ بالطريقة العادية بتاعتنا، وبعد ما اتطبخ على طول جابوا الرز ده وهو لسه فريش وسخن كده واكلوه للناس دي. والمرة التانية جابوا نفس المجموعة من الناس دي وعملوا نفس الرز بالطريقة العادية عادي خالص، بس المرة دي بردوا الرز الاول في التلاجة لمدة 24 ساعة على درجة حرارة اقل من 4 درجة مئوية، وبعدين طلعوا الرز ده من التلاجة بعد 24 ساعة من التبريد ودفوا الرز ده شوية واكلوه نفس المجموعة من الناس. طيب حلو قوي الكلام ده. بعد ما الناس دي كلت الرز سواء كان لسه طازة وفريش ولسه مطبوخ او بعد ما اتبرد 24 ساعة الاول في التلاجة، جابوا الناس دي وقاسوا ليهم 3 حاجات مهمة جدا. اول حاجة سكر الدم ارتفع ازاي من ساعة ما بدأوا ياكلوا الرز على فترات متباعدة، يعني من ساعة ما كلوا الرز سكر الدم ارتفع ازاي ومعدل ارتفاعه كان ايه بعد ما تناولوا الرز على مسافات متساوية من الوقت. وتاني حاجة قاسوها هي الجلايسيميك اندكس او المؤشر الجلايسيمي للرز في كل حاجة. وتالت حاجة قاسوها حاجة اسمها سولابل ستارش وريزيستنت ستارش، وهقول لكم معانيهم بعد شوية لان دول اللي هيفهمونا البحث كله. طيب ايه اللي حصل في المرتين اللي كلوا فيها الرز بالطريقتين اللي انا قلت لكم عليها؟ بصوا معايا كده على النتيجة دي. شايفين اللي باللون الازرق دول اللي كلوا الرز الفريش اللي هو الطبخ وهو لسه فريش وكلوه على طول، اما اللي باللون الاصفر دول اللي كلوا الرز بعد ما اتبرد 24 ساعة في التلاجة الاول وبعدين خدوه ودفوه وكلوه. شايفين الفرق قد ايه؟ شايفين يا جماعة الفرق في ارتفاع السكر في الدم على فترات مختلفة بمرور الوقت كان عامل ازاي؟ الفرق تقريبا واضح جدا قدامكم، ان اللي كلوا الرز الفريش السكر ارتفع ارتفاع كبير عن اللي كلوه بعد ما بردوه 24 ساعة. ومش بس كده، ده كمان السكر نزل بسرعة والارتفاع ما كانش عالي جدا عن اللي كلوا الرز مباشرة فريش بعد الطهي. طيب تاني حاجة محتاجين نعرفها هي الجلايسيميك اندكس او المؤشر الجلايسيمي للرز في كل حالة. واللي مش فاهم يعني ايه الجلايسيميك اندكس انا شرحتها قبل كده لكن هبسطها ليكم دلوقتي في كلمتين. الجلايسيميك اندكس او المؤشر الجلايسيمي يعني قدرة الحاجة اللي فيها كربوهيدرات اللي انت بتاكلها في انها ترفع سكر الدم وبالتالي ترفع الانسولين معاه. واي اكل ليه جلايسيميك اندكس عالي معناه انه بيرفع السكر والانسولين بشكل عالي جدا ومباشرة، واي اكل ليه جلايسيميك اندكس او مؤشر جلايسيمي منخفض معناه انه بيرفع السكر بشكل اقل. طيب في حالتنا النهارده لما قاسوا الجلايسيميك اندكس للرز في الحالتين كان في المره اللي اتاكل فيها فريش بعد الطهي مباشره كان 152، والرقم ده يعني بيرفع السكر والانسولين بسرعه. اما المره اللي اتطبخ فيها الرز الاول وبعدين اتبرد 24 ساعه قل وبقى 125، يعني السكر هيرتفع بشكل ابطا. واظن الفرق واضح ودي نتيجه لا يستهان بيها على الاطلاق. طيب احنا لازم نفهم ايه اللي حصل عشان تعرفوا قد ايه الابحاث دي مهمه جدا لينا، وان ازاي نتائجها ممكن تفرق في حياه البني ادم، وان احنا مش بنجيب اي كلام من عندنا وخلاص. الرز يا جماعه فيه حاجتين، حاجه اسمها سولوبل ستارش وحاجه اسمها ريزيستنت ستارش. يعني ايه الكلام المعقد ده يا دكتور؟ السولوبل ستارش دي هي النشا البسيطه اللي لما بناكلها بيقدر الجسم يكسرها بسهوله ويحولها لجلوكوز، والجلوكوز ده هو اللي بيرفع سكر الدم مباشره بعد الاكل. اما الريزيستنت ستارش دي هي بقى النشا اللي ما بتتهضمش او الجسم ما بيقدرش يفككها الا بعد مرور ساعتين على الاقل من اكلها، وبالتالي لو الاكل ده كان فيه ريزيستنت ستارش بنسبه اعلى فده مش هيؤدي لارتفاع سكر الدم مباشره بعد الاكل. لحد كده اظن الكلام بسيط وواضح. المهم الرز العادي الني اللي قبل ما يتطبخ بتكون نسبه الريزيستنت ستارش عاليه جدا، وبعد ما
لما الرز يتطبخ ونسويه على النار جزء كبير من الريزيستنت ستارش دي اللي هي ما بترفعش السكر دي بشكل مباشر بتتحول بالطبيخ الى سولوبل ستارش اللي هي النشا البسيطه اللي بتتحول بسرعه الى جلوكوز وبترفع سكر الدم بشكل مباشر وبشكل سريع. المهم لقوا ايه بقى في تجربتنا النهارده؟ ان لما طبخنا الرز بالطريقه العاديه وبعدين جبناه وحطيناه في الثلاجه لمده 24 ساعه بس، لقوا ان نسبه كبيره من السولوبل ستارش اللي هي النشا البسيطه دي اتحولت تاني لريزيستنت ستارش اللي هي ما بترفعش السكر مباشره بعد الاكل والجسم بياخد وقت كبير عقبال ما يهضمها، وبناء عليه كميه النشا الريزيستنت دي زادت مع التبريد وكميه النشا البسيطه اللي هي سولوبل ستارش اللي بترفع السكر دي بسرعه قلت. يبقى كميه النشا اللي هتتهضم وتتحول لجلوكوز بيرفع سكر الدم قلت وبالتالي السكر ما ارتفعش. واظن الموضوع بسيط جدا ومفهوم. ولو بصينا كده مع بعض على الارقام دي هنلاقي ان كميه الريزيستنت ستارش في حاله الرز الطازج الفريش كانت 7.5 جرام لكل 100 جرام من الرز، انما لما بردنا الرز وحطيناه في الثلاجه لمده 24 ساعه النسبه دي زادت ل 12 جرام لكل 100 جرام من الرز. انتم متخيلين قد ايه النسبه دي لا يستهان بيها خالص؟ يا جماعه انتم متخيلين قد ايه النتائج مبهره وجباره؟ مجرد انك جبت شويه الرز اللي انت طبختهم دول جبتهم وحطيتهم في الثلاجه لمده 24 ساعه بس وبعدين كلتهم، الجلايسيميك اندكس للرز قل بنسبه كبيره وزادت الريزيستنت ستارش او النشا اللي بتاخد وقت اطول عشان تتهضم بنسبه كبيره برضه، وده مش هيؤدي لارتفاع حاد في السكر والانسولين كذلك، لا وكمان ارتفاع السكر والانسولين نزل بسرعه. يا جماعه الدراسه دي او اللي احنا بنقوله ده النهارده هيفرق جدا معاك بالذات لو انت بتعمل دايت وعايز تخس، لان زي ما احنا قلنا واحنا عارفين قبل كده وبنقول كتير طول ما الانسولين في المستوى الطبيعي ومش مرتفع طول ما جسمك بيحرق. ونفس الكلام لمرضى السكر سواء كنت مريض سكر نوع اول او نوع تاني، لان سكر الدم مش هيرتفع بنسبه كبيره مقارنه بالرز العادي. بكرر تاني يا جماعه مش معنى كلام النهارده ان كل رز بقى براحتكم وزي ما تحبوا، ولكن لو حبيتوا تاكلوه على فترات متباعده وبكميات قليله اعملوه بالطريقه اللي قلناها في البحث بتاع النهارده وهتفرق معاكم جدا صدقوني. واخر نصيحه ابقوا اغسلوا الرز مره واثنين وثلاثه قبل ما تطهوه من البدايه، لان ده كمان هيساعدنا اكتر. وبعدين بعد ما تطهوه حطوه في الثلاجه 24 ساعه وبعدين كلوه بالهنا والشفا. دمتم بصحه وخير. كان معاكم دكتور ضياء الدين واشوفكم الحلقه الجايه والسلام عليكم.